الفكر الكتير بيتعب صاحبه وبيجننه. اللي بيقعد يفكر ويخطط ويحرق بنزين في الفاضي بيتعب. رفعت يا دهبي، شيلني من دماغك، لانك لو ما عملتش كده انا هحطك في دماغي. وانا بقى غيرك، انت عارفني، انا لا بتاع خطط ولا بتاع لف ودوران ولا بتاع الكلام من ده. انا راجل بفعل وبمشي ورا قلبي، وانا قلبي ميت، لا بيسمي على حد ولا بيصعب عليه حد. ها، وايه كمان اسيب؟ لا سلامتك، انا بس قلت ازمر لك زماره صغيره كده في ودنك، يا تسمعها يا ما تسمعهاش، عشان يبقى عداني العيب وعملت اللي عليا ومشيت بالاصول. يا جدع انت كلفتني في الكلام ونسيتني الواجب. تشرب ايه صحيح؟ لا ما اخدش من ايدك لا اكل ولا شرب. ان كنت انت ما صنتش العيش والملح زمان ايام ما كنا اصحاب وكتف في كتف، هتصونه دلوقتي؟ سيف احنا لوحدينا والكدب على الميتين، وانا حي وصاحي وفاكر وعمري ما هنسى. وان كنت ناسي يا صاحبي افكرك. تفكرني بيه يا رفعت، ان انت في يوم رحت قلت لكبرنا ان سيف بيلم الرجال عشان يغدر عليك ويركب مكانك، وانت كنت عارف ان ده معناه رقبتي. وده مش حقيقي؟ لا ما حصلش. انا كنت بلم الرجال عشان احافظ عليه واحميه في وقت كانت الدنيا كلها قايمه عليه وعايزه تغدر عليه، ولا مش فاكر؟ الله اعلم بالنوايا. ودي كانت نيتي، وانت برضو عارف. اه، عشان توري بنت وقدرية انك حامي حمى العيلة وكده. شغل على تقيل. اسمها ام فارس، وتاني مره ما تنطقش اسمها على لسانك. وان نطقته عليا الحرام من ديني، هتكون اخر كلمه قلتها في حياتك. نلعب على المكشوف بقى يا غديوي، وكل واحد فينا شايل ومعبي ومش هيفضي. وانا بقول لك الدنيا ما بقتش تسعنا احنا الاتنين. طول ما احنا فيها هنفضل متضايقين ومخنوقين، ومالكش عندي غير واجب الضيافه اللي حرمت عليه. غير كده خلي بالك على نفسك يا صاحبي. خلي بالي من روحي يا رفعت. ايه يا جدع انت في ايه؟ ما تعقل، انت شيطان ضحك عليك ولا ايه؟ الروس مش متساويه، اللي انت ماشيه بوشك انا راجعه بضهري. وهي كلمه هقولها لك خليك فاكرها كويس. مجيتي ليك يا كانت تحييك يا تعجل بالنصيب. محدش فينا يا غديوي يعرف مين هيقف ياخد عزا مين.